صباح النور البنات. ان شاء الله راكم بخير وكلشي مزيان. اليوم بغيت نوجد معكم واحد خبيزات صغيورين اللي نستعملهم دي ساندويتش لوليداتكم، خاصه دابا في هذه الفتره كنبغيو حاجه خفيفه. الوغ شنو غادي ندير فيه؟ غادي ندير فيه 500 غرام ديال الدقيق. عندي هنايا الخميره حبيبات معلقه كبيره. عندي هنايا 15 غرام ديال العسل، هذا مصوبه لراسي، المهم استعملوا اللي موجود عندكم. عندي معلقه كبيره ديال السكر، وعندي 3 المعالق ديال الزيت البلديه، واحد البيضه، قبصه د الملح، وهنايا عندي 230 مليلتر ديال الماء. حطيت الكيسان هنايا باش نعبر باش نعطيكم القياس كالعاده. الوغ البنات انا غادي نجمع باش ما يكونش الفيديو طويل كما كنقول لكم ديما، غادي نجمع هاد المقادير ديالي كلها كدار في نفس الوقت. و وليتاب الثانيه غادي نوريكم شنو غادي ندير. المهم نمشيو هكا ايطاب باغ ايطاب وتشوفوا معايا هاد الخبيزات كي كيجيو غزالين، كيجيو زويونين. كنلقاوهم حتى كاينين في الزنقه، مي مهم غادي تشوفوهم معايا انا بالطريقه ديالي كيفاش كندير ليهم. البنات انا عاودت رجعت معكم. ها العجينه ديالي من بعد ما دلكات مزيان وتخدمات خليتها 2 كيسان. علاش؟ حيت قلت لكم 230 ملل ديال الماء. اللي عبرته عطاني كاس ونص. المهم انا غادي نخليكم التصويره، ولكن البنات انا عطيتكم العبار. عاوتاني راكم عارفين بان الدقيق كاين اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش، يعني على حساب النوعيه ديال الطحين. المهم هذا هو الشكل ديالها، هانتوما شفتوا كيفاش دايره لينه، ميم كتلصق شويه ماشي مشكل. هذا هو القياس ديالها. غادي نخليها تخمر، وان شاء الله غادي نتلاقاو من بعد كيفاش غادي ندير نشكلها. تبقاو معايا حتى الاخر ديال الفيديو باش تشوفوا الطريقه ديال التشكيل مهمه بزاف، وتشوفوا كيفاش غادي نخدمهم من بعد ان شاء الله. فريمون خبيزات زويونين والساندويتش للدراري. مهم كملوا معايا البنات. نعاود نرجع لكم الخبيزات ديال الساندويتش اللي غادي ندير معكم. فين وصلت؟ العجينه ديالي ها هي خمرات تبارك الله. طحين باش غادي نطلقها، والميزان اكيد باش غادي نعبر. بسم الله. الشكل البنات كما بغيتو نتوما، ماشي كما بغيتو نتوما، غنوريكم لا فاصون ديالي انا باش كيفاش كندير ليها. ابخي بغيت نقول القياس نتوما وشنو بغيتو. المهم انا كنخدم البنات طبيعيه كما كندير في داري، كندوز لكم الحاجه اللي عندها طريقه مختلفه ديرها. المهم انا غنوصل لكم الحاجه انا كيفاش كنديرها فقط. نشوفوا شحال في هذه بزاف. المهم انا غادي نستمر هكا البنات باش ما نطولش عليكم، غادي نعبرهم ونعاود نتلاقى معاكم. البنات هنا رجعت لكم من بعد ما قديت العبار اللي بغيت انا في هاد لي ساندويتش، هاد الخبيز. والطريقه ها هي بحال اللي كنشكلوا لي ميني باغيت. هما الكرات ديالنا كنشدو هادي شوفوها من النص هكا،
جيبوا النص الثاني حتى هو ديروا له هكا، ومن بعد الطريقه كتخليهم يجيو مهويين من الداخل. كنستمروا على هذه الطريقه البنات، نفس الطريقه ديال الباكيت هكا كنديروا له. والشكل نتوما كتحكموا فيه، بغيتو ديروهم كبار صغار المهم على حسب الرغبه. انا درت هذا القياس. ودغيا كيخمروا البنات، هانتوما غادي تشوفوا معايا في الاخر باش غادي ندهنهم. وهذا هو الحاجه اللي مميزه فيهم البنات، باش غندهنهم من بعد ما يخمروا وتشوفوا كيجيو رائعين في المذاق ومميزين، وحتى الوليدات كيبغيوهم ومفيدين. فوالا المهم انا نستمر على هذا الشيء. بقاو ليا الجوج. العجينه ديالو قطنيه سهله ومطاوعه في الخدمه. صافي البنات، غنكمل نخليهم يخمروا ونتلاقاو من بعد. البنات انا درت في الصينيه ديالي هنايا، وباش ما يجونيش مزاحمين استعملت حتى المول ديال هذا الباكيت اللي عندي ما ديالش مزيان. المهم هذا المول ديال واخداه على حسابي، ندير فيه الباكيت وغادي نيني الباكيت. هو غادي ينفعني دابا. ندير فيه الزيت ديالي. هكا الشكل ديالهم كيجي مقادد حتى هنايا. هكا غير باش نعطيهم شي ساعتين يخمروا، وفي نفس الوقت يجي الشكل ديالهم مقادد وزوين. صافي البنات غنخليهم يخمروا، نجمع هاد الروينه ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله. البنات هنا عاودت رجعت لكم اخر مرحله، وهذه اللي من قبل وانا كنقول لكم حتى الاخر تشوفوا معايا. الحاجه اللي مميزه في هاد لي ساندويتش هما هادو، هذا لوريغون وهذا توم بودره. لوريغون البنات هو زعتره ماشي الزعتر، هو زعتره. وهذا فرomاج بارميزان. كنوجدو في واحد السلافه، كندير لوريغون ديك الزعتره ماشي الزعتر، كنزيد تومه بودر وكنزيد هاد الفرomاج بارميزان حتى هو. القياس البنات نتوما ديروا على حسب الكميه اللي درتو ديال لي ساندويتش ديال الخبيزات. ها هو الخليط ديالنا، زعتره وثوم بودره
توم بودره وهذا الفرomاج هذا بارميزان معروف الريحه ديالو غزاله. وراكم عارفين المنافع ديال الثوم وزعتر وحنايا في هاد الاوقات محتاجين باش وليداتنا ياكلوا شي حاجه صحيه. هنايا غادي ندهنهم بشويه ملي ندهنهم البنات غادي نرش عليهم هاد الخليط ديال الزعتره والثوم بودره والفرomاج بارميزان وندخلهم الفران سخون يطيبوا. الخبيزات كيجيو غزالين. والحشوه الحشوه لكم الاختيار البنات، ديروا اللي بغيتو اللي متوفر. انا عطيتكم غير فكره كالعاده والباقي نتوما تبارك الله عليكم تكلفوا به. المهم نوريكم كيفاش نستعمل يدي. شوف الشكل ديالهم كيجي غزال. من بعد ما يطيبوا ان شاء الله غادي نعاود نوريهم لكم الشكل النهائي والريحه ديالهم من السمين. يا سلام بهاد الزعتره وهاد الثومه. هادو راه حتى لما درتوهمش ساندويتش للدراري راه غير هكاك بوحدهم مع شي زلافه ديال الشوربه اولا الحريره اولا يتقدموا كما بغيتو. المهم انا غادي نستعملهم، غادي نعمرهم ان شاء الله للعشاء. صافي البنات غنستمر على هذا الشكل. انا وريتكم غير الطريقه نكمل الرش هذوك اللي بقى ومن بعد ان شاء الله نوريكم الطريقه بليتو نوريكم منين خرجوا من الفران. البنات ها هما خرجوا من الفران، شوفوا ما شاء الله الشكل ديالهم كي داير غزال والريحه ما نقول لكمش الريحه خاص تجربوهم باش تعرفوا. هانتوما شوفوا ما شاء الله خبيزات كيحمقوا. غادي خاصني نغطيهم دابا بواحد الطوخشون واحد الزويف نقي. غادي نغطيهم باش يبقاو رطب ويبقى فيهم ديك المهم ما نقدرش نوريكم دابا غادي تعجنوا ما خاصنيش نبرك عليهم مي فريمون. هانتوما شوف ديك الريحه ديال الثومه بودغ مع الزعتره والفرماج البارميزان. يا سلام. فوالا البنات نتمنى تجربوهم ويعجبوكم ان شاء الله. وانا اكيد غادي يعجبوكم حيت فريمون غزالين غزالين غزالين. كما قلت لكم تقدروا تاكلوا هكا كاع بلا ما تعمروهم. انا ما عرفتش الصراحه كنت ناويه نعمرهم دابا بان لي فيهم بلان اخر. مهم لكم الاختيار، ديروا اللي بغيتوا. وهذا ما كان بالنسبه لهذا النهار. نتمنى ان شاء الله تجربوهم وتخليوا لي في التعليقات الراي ديالكم وبالصحه والراحه.